هالو جودن ابند. من عجائب اللغه الالمانيه جيبن يعني العطاء، وجيبن بيدويتت اوخ فيرجيبن. فيرجيبن يعني التسامح او انك تسامح. من اقصى درجات العطاء يا جماعه انك تسامح، وانك تسامح نفسك، سامح نفسك على كل الاخطاء اللي انت عملتها في الماضي، لان الاخطاء دي مهمه جدا في مرحله نمونا كبني ادمين. شايدن انشايدن يعني قرر، وشايدن لوحدها يعني طلق، من معانيها يطلق. فاللي بيعمل انشايدن اللي بيكرر هو بيطلق، بيطلق حاجات كتير قوي، بيطلق الماضي، ها بيطلق الاصحاب اللي ما لهمش لازمه في حياتك، ها بيطلق كل شيء بيأثر على نفسيتك. انشايدن زي انشايدن، اوكي، جيبن اند فير جيبن. تشوس.